مرحبا بالمشاهدين الكرام على قناة أبو بكر جندان. سوف نتحدث عن العالم أينشتاين. دعونا نبدأ. ما هي آخر كلمات ألبرت أينشتاين؟ كان أينشتاين طفلا متأخرا في اكتساب مهارات التحدث، مما سبب نوعا من القلق لوالديه، ولكنه ذات ليلة كسر هذا الصمت الذي كان يلازمه قائلا: الحساء ساخن جدا. وحينما سأله والديه لما لم يقل أي كلمة من قبل، أجاب قائلا: لقد كان كل شيء منظما وكما أريد قبل تلك اللحظة. لقد كان عمره 5 سنوات حينما كان مريضا، وأعطاه والده بوصلة أضاءت في عقله نور وحب المعرفة والاتجاه للعلم. أما وهو في 17 من عمره، تقدم أينشتاين للحاق بمدرسة الفنون التطبيقية، واجتاز اختبارات الرياضيات والعلوم، ولكنه رسب في كل من التاريخ والجغرافيا وغيرهما من المواد الأخرى. قضى 10 سنوات من عمره في النظرية النسبية العامة التي غيرت العالم إلى الأبد، وقام بنشرها في عام 1915. ومن الغريب أنه لم يفز بجائزة نوبل من أجل تلك النظرية، وإنما فاز بتلك الجائزة بسبب أبحاثه عن التأثير الكهروضوئي Photoelectric Effect. لقد اشتهر عنه ولعه الشديد بالموسيقى، حتى أنه صرح ذات مرة قائلا: لو لم أكن عالما لكنت موسيقيا. قضى آخر 30 عاما من عمره في العمل على نظرية كل شيء Theory of Everything، وهي إطار افتراضي يشرح جميع الظواهر الفيزيائية المعروفة في الكون طبقا لتطور ميكانيكا الكم والنظرية النسبية. ومات وهو يعمل على تلك النظرية، ولكنه لم يصل إلى شيء. حينما مات، وجدت الممرضات بجواره خطابا كان على وشك إرساله إلى إسرائيل، التي من الجدير بالذكر أنها عرضت عليه أنه يكون أول رئيس دولة لها لحظة نشأتها الأولى، لكنه رفض ذلك، بالإضافة إلى مجموعة من المعادلات. توفي أينشتاين خلال نومه بإحدى المستشفيات في مدينة برينستون بولاية نيوجيرسي الأمريكية في 18 من أبريل عام 1955 بعد إصابته بانفجار في الأوعية الدموية. وقد أخبره الأطباء بأنه ملزم لعمل جراحة لإنقاذ حياته، لكنه رفض قائلا: لا طعم لحياة تطول بتدخل خارجي. لقد لعبت دوري في الحياة، والآن أتقبل الرحيل بشكل لائق. لتكون هذه آخر الكلمات التي نطق بها أحد أعظم العقول البشرية في التاريخ، ألبرت أينشتاين. ولعل أشهر العباقرة الذين عرفهم العالم هو الفيزيائي العبقري ألبرت أينشتاين، ولهذا قام العلماء بالأبحاث والدراسات لمعرفة سر الذكاء والعبقرية التي كان يتمتع بها. أوصى أينشتاين بحرق جثته كاملة بعد وفاته، وعدم إجراء أي أبحاث عليه. عام 1955 توفي أينشتاين في بيرنستون، وتم استدعاء الطبيب توماس هارفي لفحص الجثمان، لكن هارفي سرط الدماغ الذي تمت إزالته في غضون 7 ساعات ونصف من وفاته. أزال هارفي الدماغ، وقدر وزنه بحوالي 1230 جرام، وقد احتفظ به هارفي في برطمانات داخل بدروم منزله، وأخذ في دراسته لمدة 40 عام. حقن هارفي 50% من الفورمالين من خلال الشرايين السباتية الداخلية، وبعد ذلك علق الدماغ السليم في 10% من الفورمالين. صور هارفي الدماغ من عدة زوايا، قام بعد ذلك بتشريحها إلى 240 قطعة، كل منها حوالي 1 سنتيمتر مكعب، وقام بتغطية الشرائح بمادة تشبه البلاستيك تسمى الكولوديون. أزال هارفي أيضا عيون أينشتاين، وأعطاها لهنري أبرامز طبيب العيون الخاص بأينشتاين. وبعد كل هذه المدة قرر هارفي أن يظهر للعلن، وأعطى الدماغ إلى العلماء. وعندما قام العلماء بدراسة دماغ أينشتاين، صدموا من امتلاكه 17% من الخلايا العصبية أكثر من الشخص العادي، ما يعني وجود وصلات عصبية بعقله أكثر من الطبيعي، ما يمنحه قوة عقلية أكبر. كما توصل العلماء إلى أن نصفي مخ أينشتاين مرتبطان ببعضهما البعض بشكل غير مألوف. وحلل العلماء تفاصيل الأشعة السينية التي أخذها توماس هارفي لمخ أينشتاين بعد وفاته. يذكر أن هذه الأشعة محفوظة حتى اليوم في المتحف الوطني للصحة والطب في الولايات المتحدة. ويشير العلماء أن هناك ارتباطا وثيقا بين الوصلات العصبية بين نصفي مخ أينشتاين، ويتكون من نحو 250 مليون ليف عصبي. وزيادة حجم الوصلة العصبية يعني حسب التفسير العلمي زيادة الألياف العصبية، وهو ما يزيد ارتباط نصفي المخ.
وأشار العلماء إلى أن الارتباط الوثيق بين نصفي مخ أينشتاين يفسر ذكاءه الخارق ويزيد من التواصل بين نصفي المخ، وهو ما يحفز على الإبداع واستعمال مثالي للدماغ. أيضا كان لدى أينشتاين قشرة دماغية أمامية غير عادية مع طيات معقدة يمكن أن تكون قد أسهمت في قدراته المعرفية الملحوظة. وبمقارنة نسبة الخلايا الدبقية في دماغ أينشتاين مع غيره، توفر الخلايا الدبقية الدعم والتغذية في الدماغ، وتشكل المايلين وتشارك في نقل الإشارات، وهي المكون الأساسي الآخر للدماغ إلى جانب الخلايا العصبية. تبين أنه لدى دماغ أينشتاين المزيد من الخلايا الدبقية بالنسبة للخلايا العصبية في جميع المناطق التي تمت دراستها. وتشير الدراسات العلمية إلى أن المناطق المشاركة في الكلام واللغة أصغر، في حين أن المناطق المعنية بالمعالجة العددية والمكانية أكبر. لقد اجتذب الدماغ الانتباه نظراً لسمعة أينشتاين كواحد من العباقرة الأوائل في القرن العشرين، واستخدمت الظواهر أو المخلفات الواضحة في الدماغ لدعم الأفكار المختلفة حول ارتباطات التشريح العصبي مع الذكاء العام أو الرياضي. لم يكن الحفاظ على أدمغة العباقرة ظاهرة جديدة، كان هناك دماغ آخر يجب الحفاظ عليه ومناقشته بطريقة مماثلة، هو دماغ عالم الرياضيات الألماني كارل فريدريش غاوس. قبل حوالي 100 عام درس دماغه رودولف فاغنر الذي وجد أن وزنه حوالي 1492 جرام، ومساحة الدماغ تساوي 219,588 ملم مربع. كما تم العثور على ارتجاجات متطورة للغاية، وقد تم اقتراحها كتفسير لعبقريته. نتمنى لكم مشاهدة ممتعة. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة. أبو بكر جندان.